طوبى لجيل توخى الوحي عنوانا وشاد من نوره في القلب إيمانا وغذ في السير يبغي العلم ملتمسا أصوله فحباه الله رضوانا. علم الشريعة تاج عز لابسه يشدو به ألقا سعدا وجلانا. علم الشريعة باب فاز داخله بالخير والنفع تعليما وإتقانا. علم الشريعة غيث سح وابله فافتر قلب الفتى غضا وريانا. لله در امرئ أفنى شبيبته يتلو ويحفظ إسنادا وقرآنا. حتى إذا ما استوت في العلم قامته وصار من